طور مستشفى الملك عبد الله الجامعي بجامعة الأميرة نورة آلية لحماية الممارس الصحي أثناء تعامله مع مريض فيروس كورونا. وتتمثل الآلية في صندوق الضغط السلبي البلاستيكي لحماية الممارس الصحي من العدوى عند تركيب جهاز التنفس الصناعي للمريض، ويتميز باحتوائه على فلتر ذي صمام يمكن توصيله بجهاز الشفط ليخلق ضغطا سلبيا يمنع انتشار الرذاذ. كما يمنح الصندوق الممارس الصحي حرية تحريك اليدين عندما يقوم بإيصال المريض بجهاز التنفس الصناعي، كما يضمن عدم تسريب أي رذاذ متطاير من فم المريض، وسهولة استبدال الكيس البلاستيكي ونقله وتركيبه مع قلة تكلفته. معنا عبر سكايب رئيس قسم طب الطوارئ بمستشفى الملك عبد الله بجامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن الدكتور خالد الجهني. دكتور خالد، أهلا بك معنا. يعني بداية، كيف تمت عملية تطوير هذه الآلية؟ السلام عليكم. أولا أقدم لكم بالشكر الجزيل باسمي وباسم زملائي في قسم الطوارئ مستشفى الملك عبد الله الجامعي الشؤون الصحية جامعة الأميرة نورة على هذه الاستضافة، وأيضا على الاهتمام بمثل هذا المشروع المطور. سائل الله عز وجل الأمن والأمان والصحة والعزة والتمكين للوطن والمواطن، مبتهل الله عز وجل أن يزيل هذه الغمة عاجلا غير آجل، مؤكدا على حقيقة أنه للجميع اطمئنوا فأنتم في السعودية عاملين صحيين ومواطنين. بالنسبة للمشروع، هو الحقيقة وليس اختراعا، وإنما يعني شيء موجود وطور، فكرنا في تطويره بحيث أنه يضمن زيادة في الاحتياط والسلامة. كما تعرف أخي، يعني بالنسبة للممارسين الصحيين في الخطوط الأمامية الخطر يتضاعف بالنسبة لهم، ويعني منها اللي هو انتقال العدوى، وبالإضافة إلى الأخطار الأخرى اللي هي الإجهاد النفسي والإجهاد البدني وطول ساعات العمل ولا آخره. لكن خلال هذه الجائحة كل ما يهمنا اللي هو انتقال العدوى. ومن هنا بالنسبة لفريق الطوارئ، يعني غالبا ما يكون بالذات في اللحظات الحرجة يكون قريب جدا من المريض، المسافة ما تتجاوز يمكن 30 سنتيمتر بين الطبيب والمريض اللي هو في حالة حرجة، وبالذات أيضا في حالات التدخل السريع الحرج على سبيل المثال التنبيب الهوائي وإيصاله إلى التنفس الصناعي، أو على سبيل طيب المثال. دكتور خالد، نعم، هل تمت تجربة هذا الصندوق أم أنه لم يتم بعد؟ احنا طبعا جربناه على بمحاكاة على دمية، واستخدمنا أيضا يعني كممثل للرذاذ المتطاير اللي هو اللون الفلورسين. وطبعا واضح جدا في الفيديو لو عرضتوه انه التسريب يكاد يكون منعدم تماما نتيجة وجود الضغط الصلبي والفلتر، وايضا الكيس يعني يكون محتوي تقريبا كل الجهاز التنفسي. وايضا في اضافة اخرى، يعني اتاحة فتحتين جانبيتين للمساعد الصحي او فني الجهاز التنفسي للمساعدة أثناء عملية التنبيب وإيصال المريض إلى الجهاز التنفس الصناعي. هل سنرى هذا الصندوق قريبا إذن في المستشفيات لمساعدة وحماية كذلك الممارسين الصحيين؟ نأمل ذلك إن شاء الله تعالى. طبعا رسميا تحتاج إلى دراسة بحثية وإحنا في طورها الآن، ولا مانع أنه إذا أحد يعني شاهد الفكرة وكما انتشرت، يعني سهل جدا تنفيذها. يعني هي تحتاج إلى دعم على ما أفهم. نعم، أكيد بالتأكيد. طيب، أنا أشكرك جزيلا الدكتور خالد الجهني، رئيس قسم طب الطوارئ بمستشفى الملك عبد الله بجامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن. شكرا جزيلا لك على كل هذه المعلومات.